عدنا وشغل جديد. بوتاجاز بايظ هنعملها فيه اهو. وقع صاحبه ما شاء الله عليه، كان بيسوي فيه بطاطا. هنعمل ازاي؟ عامل ازاي الفل. الارض ده كله واقع واقع، حتى اول مره اشوف الجنب ده واقع. السقف واقع، كله واقع. عامل ازاي؟ ولا في جول ولا في حاجه. هنفك ونرجع تاني، لكن سعود السلام عليكم. عدنا. ده عامل ازاي؟ بصوا يا جدعان، الشركه بقى دي فريش. البوتاجاز ده فريش اهو يا جدعان. ماشي. البوتاجاز ده عاملين فيه حركه وحشه قوي يعني، الناس تخلي بالها بقى. بص، عاملين فيه من ظهره، من ظهره عاملين فيه فوق. الناس بقى فريش يا جدعان. البوتاجاز متدمر اعلى تدميره. بص شركه فريش عامله ايه، اللي الناس تخلي بالها يعني. بص رابطه بس 17 فريش اهي، وحاطين تقل جوه اكتر من 5 كيلو، تقل اكتر من 5 كيلو. البوتاجاز دايب خالص، حتى الظهر دايب، حتى دي دايبه. دايب، الظهر دايب، كله دايب. هنا بايظ اهو. اهي دي دايبه. السقف دايب اهو، دايب، كله دايب. بس كله واقع من فوق ومن تحت ومن ظهر، كله كله دايبه. ابدايه دايبه، كله دايب. عايز يترمي في الشارع، هنعمله ان شاء الله كله وارجعه لكم ان شاء الله، يبقى حاجه كويسه جدا. لكن سعود السلام عليكم. شوف البوتاجاز عامل ازاي والنبي، دايب، كل عايز يترمي في الشارع. جنبنا حديد اهو، حديد خرسانه اهو، هنعمله لك. دول يا حاج اتنين اهم. شو قد ايه البوتاجاز؟ قد ايه ودي قد ايه؟ عدنا. وطلع عين ابونا البوتاجاز، والحمد لله عملناه احسن حاجه تقدر ربنا. وده مش هتعمل زيه تاني. عاملين صاج فيه 3 مللي تحت، ده فوق. اللهم صل على سيدنا محمد، يعني اللهم صل على سيدنا محمد. عملناها وحراري وكل حاجه عدلناها، وتعديل مواسير عشان العين اللي في النص. وده فريش، مفاتيح احسن مفاتيح الراجل جابها لنا. اللهم صل على النبي. الصدر اتعمل اهو، والسقف اتعمل 3 مللي والله ده. والارضيه اتعملت اهي، والارضيه التانيه اتعملت من تحت. حاجه يعني رزق الحاجه. بصوا الصاج تخنيه يا جدعان، والله اقسم بالله دي بتاعت حاجه يعني، مزاد كده حد يعني، حديد اهو. شو تخنيه الصاج، حديد حديد يعني. اللهم صل على سيدنا محمد، يعني احسن حاجه. ماشي يلا. قلنا اللهم صل على النبي. بص حاجه يعني رزق الحج والحجه. والسقف اهو اتعمل وكله تمام. تسلم ايدك. احنا خدامينك يا عم الحاج. والعين من فوق اهي، الصاجة اتعملت اتظبطت عليها، تركب اهي احسن حاجة. اللهم صل على سيدنا محمد، يعني شغل احسن حاجة. بص الشغالة اللهم صل على النبي اهي، شغالة 100 100 اهو. تسلم ايدك. كل حاجة فل يا حاج. تسلم ايدك. تمام. عايز حاجة تانية؟ لا شكرا.
اللهم صل على النبي. بص الاوكر حاجه ايه، طب عيون زرقاء اهو. اللهم صل على النبي. والله رزقك يا حاج، اقسم بالله الشغل ده رزقك، والله رزقك. هي بتبقى اريا، في ناس تستاهل الخدمه يعني، حضرتك تستاهل خدمة. بص حاجه اللهم صل على سيدنا محمد يعني، حاجه بالصلاه على النبي، بالصلاه على النبي عنب. اللهم صل على النبي. هو ده اللي كان دايب اهو. بص الفرن عامل ازاي، حتى ولع الفرن من هنا اهو. بص اللهم صل على النبي اهو. بص لقطه. ها ايه رايك يا حاجه كده؟ ايه رايك في الشغل بجد والله؟ فرحت، اهم حاجه فرحت انت والله. دي كلمه الكابتن حبوده. ده اللي كان دايب يا جدعان، مصدي عملناه حاجه يعني تحيا مصر، عشان الراجل ده طيب. عم الحاج ده طيب والحاجه دي طيبه، عشان كده عملت معاهم على شغل. كابتن عبوده النينجا، السلام عليكم. ايه رايك؟ علمت بقى الليله دي يا كابتن عبود؟ بكره بقى.